حلو قوي. على فكره انا تافهه في واحد فيهم، او ما رجعك. انت مستعبط يا شويه. لا ده مش استعباط، ده استهبال او استعباط. احترم نفسك، دي مراتي او زوجته. الحل الوحيد عشان ما امشيش او اغادر انها تعتذر او تتاسف. امبوسيبل او مستحيل. يبقى كده انا مضطر امشي او اغادر او اهرب. او تهوينا او تطرقنا او تتكل على الله. اتفضل. على فكره يا جماعه كل الكلام اللي انتوا بتقولوه ده بيؤدي لنفس النتيجه. يبقى انا كده مضطر امشي. ايه دي مش لاقي لها او من غير او كده طيرتي العميل او طفشتيه. عميل عملك اسود او محبب او منير. انت مدير، انت ده انت مدير زرقاء او حسالة او لمانة. على فكره انا كده قدامي حل من الاثنين، يرفدك يطردك يفصلك.